هرب بيت العالم، تمينا نحن هون 200 عيلة كنا، هربوا على دوما ونحن تمينا هون، ما رضينا نهرب. بدكم شو بدكم كان؟ اجوا مسلحين قالوا اهربوا، قلنا له لا ما بدنا نهرب، ما نحن جماعة قاعدين هون، نحن عارفين انه جاي جيش تبعنا العربي السوري، ما رضينا نهرب، قلنا لهم ما بدنا. طلعوا من هون. اهالينا تهجروا بدنا يرجعوا، نحن هذا طلبنا. يمنعونا من الخروج ونحن مصرين لحتى تجوا انتم. الحمد لله وصل الجيش. هلا هلا انا قلت له بعد ما وصل الجيش قل لي قل لي هلا بخير. روح الله يوفقكم، ياخذ بيدكم، ان شاء الله الله بيحميكم، ان شاء الله بيرفع الله البلاء عنكم. الجيش الله يحمي الله يحمي الجيش يا رب العالمين. ادعيهم انه هذا الاعلام اللي عم يسموا عليه كاذب، الجزيره كاذبه، العربيه كاذبه.